اول argument معناها يجي argument مضاد مع عكسنا معناها ويقف قدام التحركات نتاعنا هو الشغل والتشغيل، خاطر ال groupe chimique il embauche معناها pratiquement 40% من العباد نتاع جابس ولا اكثر. Donc هو المشكلة الكبيرة هي الناس هذوكم كان باش نحيو ال groupe chimique وين باش يخدموا. احنا quand on demande اللي تكون البيئة احسن في جابس، on n'a jamais demandé ان يتسكر هذاك ويتنحى وما عادش فما. معناها on a demandé un démantèlement. معناها un démantèlement معناها ينحوه هو من البقعة هذيك ويحطوه في بقعة ابعد على التجمع السكاني، معناها ابعد على وين يعيشوا الناس. Je pense que c'est impossible باش ترجع 100% les déchets والشيء اللي تصب في البلاد معناها depuis قداش من عام 100% ما نتصورش، اما كان نحسنوا on pourrait rattraper le coup معناها وترجع ارضنا ترجع ارضنا تخرج الجر ويرجع en fait الخليج نتاع جابس زاده هو يجي الحوت، ils se rencontrent هذيك الانواع نتاع الحوت والتكاثر يصير في الخليج نتاع جابس. معناها الانواع نتاع الحوت هذوك كلهم يدخلوا الخليج والتكاثر يصير غاديكا. Donc ال production كانت كبيرة برشا. تو pratiquement y a plus، قلت لك من 460 ولينا عندنا سبعة انواع. هذا في niveau فلاحة و niveau tout ce qui est صيد بحري، n'en parlons pas du tourisme. عندنا تويكا منتجع كبير، d'ailleurs on en a parlé تويكا في المنتدى، في الحامه، منتجع كبير اللي قداش من عام مبني، le plan معناها le plan واضح وما ما استعملوش. عندنا فما plusieurs endroits qui peuvent être exploités في جابس. عندنا الشاله في شنني، c'est un endroit معناها croisement ما بين زوز انهرة جاية في هكا في وسط l'oasis معناها carrément. هذا c'est un hôtel، jadis كان اوتيل عامل معناها plusieurs معناها des centaines de touristes يجيو و ils passent معناها غاديك وقت باش pour découvrir les lieux et tout ça. تويكا ما عادش يخدم الشيء هذايا، تسكر زاده. Donc فما عندنا 3 ou 4 hôtels زاده اخرين سكروا على خاطر on a plus de touristes، خاطر الناس ولاو يخافوا، يقول لك باش نمشي لجابس باش نشم البخاره، باش نمرض، باش اصلا معناها ils veulent plus y venir. Donc عندك على ال niveau فلاحة تنجم تتحسن، niveau صيد البحري تتحسن، niveau سياحة تتحسن، à condition que يلقوا حل ال groupe chimique، à condition que ال groupe chimique معناها soit je sais pas، on a proposé 3 ou 4 solutions معناها، والتو c'était supposé le 30 juin dernier انهم يلقوا لنا حل. معناها عملنا احتجاجات وعملنا un plan de travail et cetera et cetera. C'était supposé depuis le 30 جوان اللي تعدى يكون فما حل متفق عليه ويتخدم به معناه. Jusqu'à maintenant, il n'y a rien.